على الخامسة تشاندلي شو، وأكيد نصر اللي راهو معنا اليوم وهشام جاري. أمتع الأوقات وبقية أوقات ممتعة نتمناها لكم على أمواج إذاعة البهجة، parce que franchement il fait vraiment chaud chaud au studio hein. Accrochez-vous, c'est imminent. Chandeli Show. C'est bon. Chandeli Show. يقولوا الناس هذه هي. Welcome يديك لندر ونديكلاري to my world of music. Welcome mine 49. واعرة بزاف شريكي، دوك ناكتيفي لك مخك يحبس الريح ما يطيب. كي قال الكلام هذا راه وداع اللي يتكلم معاه بمرتين يموت. كامل ماشي انت اللي قلت لي تلاقيت deux trois fois روبرت دينيرو كي دخلت تشري الخبز. Chandeli Show. Chandeli Show. تحياتنا لكم كما كنتم تسمعوا فينا 023 70 90 90. تحياتنا كاملة branchés معنا كما يسمعوا فينا كمال حشاني bien sûr وحاج اللوفت اللي نحيوه bien sûr ونقولوا له بالبركة عليك bien sûr ال fiançailles تاعك. تحياتنا ايضا بيبو ناس البيار، تحياتنا كاملة branchés معنا. تحياتنا رشيد وناس حيدره بوعلام قاريطه كاع لهم يسمعوا فينا دوكا. وشكلام فريد خويا اللي نحيي وليدو شكلام ادم bien sûr. عيطونا في 023 70 90 90 او حاضر معنا شاب نصرو bien sûr حتى الخمسة تاع العشية. Les appels téléphoniques 023 70 2 fois 90. راح نكونوا حاضرين معكم حتى الخامسة مساء. ما عليكم غير تبعتونا وتعيطونا وتبرونشيو معنا حتى الخمسة تاع العشية bien sûr انا معكم. تحياتنا لولو مدريد manager officiel تاع شاب نصرو في الجزائر c'est normal. وتحياتنا لولو مدريد manager تاع كادر خويا الله يبارك الله يبقي عليك ستر خويا. اذا كاش ما حبيت كاش manager تاع كاش animateur لا راني هنا خويا ما نقولش لا لا. مرحبا بكم على سلامتكم. تحياتنا لكم كامل كيما راكم toujours نصرو. على بالك باللي دوكا الناس اللي ما على بالهاش، بالك الناس اللي تسمع فينا في la radio c'est que ما على بالهمش باللي دوكا la plupart تاع les journalistes تاعنا الناس جاو من برا كاع جاو تصوروا معاك الله يبارك خويا شغل. قلت لي دعاوي الوالدة شيبانيه بالك شيبانيه exactement. دعات فوق اللازم. الحمد لله الحمد لله. راح نروح لك شوية في les sentiments، نخرب لك شوية في les sentiments. غير جيت للجزائر رحت لوهران، كيفاش عشت le moment كي شفت الوالدة تاعك après 20 ans؟ Je pense que c'était un OK, c'était émouvement, mais c'était en quelque sorte genre un petit choc après 20 ans. 20 سنة وانت في الولايات المتحدة الامريكية. Comment ça لو كان تحكي للناس، parce que الناس كاع حبت تبازي على هذه، parce que الناس اللي تعرف يقول لك نصرو صح جا لهنا يلزم الخدمة وكذا، mais بصح رقم الحاجة الاولى اللي جيت هنا c'était c'est par rapport à ta maman الوالدة تاعك. خويا كان moment شوية صعيب مع مريضه وزهايمر وما عرفتنيش الاولى، كانت صعيبة شوية ما تشوف مليح. الله يشافيها ربي يشافيها. كانت صعيبة شوية فهمت، mais قلب الام دائما يحس. Le lendemain شدتني من يدي وقعدت تكارسي لي في يدي ومن بعد حست فهمت وعنقتني وعرفتني وعرفت بلي جيت. Deuxième jour حست. الله يبارك شاب نصرو. ابن نسمعوا اغنية directement تاع نصرو، نعاودوا نوليو bien sûr. عيطونا في 023 70 90 90، c'est normal. يا مرا l'essentiel ما والفتها، ما ملكتش قلبي انتيا، انا الاول ما عشقتكش رحتي درتي مزية. يا مرا عمري فيك ما شكيت، يا كنت معاك بالنية كي خدعتيني انا حسيت وفشخت بعيني. ما عرفتك ما عاشرتك ما عشقتك ما ولفتك، نعرفك راكي فاهمة مظنيش انا خسرتك، كي بغى ربي حكمتك لو انتي كنتي عليا كنتي عليا محتمة. قولي لي واش من تاويل انا لعمرك درتي، مهما ديري غير انتي انتي الخسارة، قلبك انتي صفيتي من حنانة حرمتي، جرح فاتك الوقت فاتك يا مرا. يا مرا فرقتي لاميريتي وديري روحك ليا كي بانت لاميريتي يخفي لي البدالي. يا مرا effectivement هادو من الاغاني الجميلة تاع شاب نصرو bien sûr، نهديوها لكامل les auditeurs. تقدروا تعيطونا في 023 70 90 90، لا محاضرين معنا bien sûr et c'est normal. نصرو لو كان دوكا نبداو نهضروا كيما يقولوا، نهضروا في الصح، la relation بينك وبين المرحوم حسني on dirait كي نهضروا une relation هكذا كيما نهضروا relation تاع football، USMA مولوديا c'est les inséparables، mais بصح كيما يقولوا c'est une concurrence مليحة. تما شغل كنتو كيما يقولوا بديتو الدرب كيف كيف، بديتو الموسيقى كيف كيف، بديتو الغناء كيف كيف. déjà كي بوزيت لك قلت لك حسين راك رحت بعيد، c'est une relation d'un frère، relation d'un collègue، relation تاع بزاف امور. En général واش تقدر تقول les auditeurs la relation بين نصرو وحسين؟ خويا كيما صرحت بها شحال من مرة، on était des très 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 bons amis، كنا خوت زعما، وكان يقول لي زعما الله يرحمه، الله يرحمه، حنا خوت وصحاب في الاستوديو، ما ترحمني ما نرحمك. Donc هذيك المنافسة هي اللي كانت عطيتنا عزيمة باش في زوج نخدموا، فهمتي؟ خرج هو des succès، انا كيفاش كان يقول لك ناخذ بصح في الاستوديو ما ترحمني ما نرحمك، يعني خدمة امور خدمة فهمت؟ Exactement. بصح à part الخدمة زعما on était des frères، وكنا نخدموا مع نوردين غافايتي في فرنسا، on avait le même manager، يخدم معنا ثاني صحراوي فاضلة زهوانيه. Donc عشنا فوتنا خطره رمضان complet في باري، كنا مع بعض في نفس l'hôtel، la chambre 3 la chambre 4، معروفين en face باب للباب، وصراونا لقطات فهمت، صراونا ملاح وقباح وفهمت. خاطر واحد تكلمنا direct في واحد البواطه، واخر انا كنت كلمت فيا انايا قاعد يضحك عليا وهي غير غلطه un malentendu، وشبوا حسني لواحد، c'était juste un malentendu. المهم ضحك عليا ذاك النهار على الضربة اللي ديتها، هو غيود للبلاد ضربوه ثاني في البلاد. قال لي غنى الله يرحمه تاع خلاص طفرت هذيك الاغنية، صارت بيا قصة الله يرحمه. Mais فوتنا انا وياه ايامات شابين ومع نونا ومع فهمت، وخدمنا وتلاقينا وعشنا des moments فهمت، ما كانش كاين، كانت النية صافية بيناتنا فهمت، ما كانش كاين الحيلة والصوالح على بها l'amitié تاعها ما تعوضش فهمت. يا ريت الفنانين كاع على قلتها في l'aéroport كي وصلت فهمت، حنا دروك ماذا بينا ما نعيشوش هذاك الجو تاع فنان clash فنان. في الماريكان خويا un artiste يخرج un album، les artistes كاع يعيطوا له يباركوا له، صح، يباركوا له برافو فهمت، ينجح ولا ما ينجحش الالبوم هما ماشي يباركوا له، هما يديروا واجب ك collègue، genre un petit bébé il est né exactement، يباركوا له الالبوم تاعه. ما تسمعش مغني يكره مغني. كانت كاينه شوية un conflit entre les rappeurs تاع la côte est و la côte ouest، mais ça s'est arrangé، ça fait des années ça s'est arrangé. même في الكلام، les paroles تاعهم كانوا شوية يخسروا الهضره، زيروهم les radios. If you use bad word ما تفوت راديو. دروك الراب في امريكان كاع نقاو كلامهم. ما راهمش يديروا الكلمات اللي ماشي مليحه، قبيحة زعما. Exactement، هذا هو شاب نصر. عندنا un appel surprise، un appel عندك بزاف ما سمعتوش وعندك بزاف ما تلاقيتش به، بصح تحبوا انت و l'époque تاعك en plus de ça. الو الو الو، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. La voix هادي نعرفها انايا. ما تقولش الاسم، ما تقولش الاسم، نديرو عفسه شباب باش يعرفك. هاي براسكم. صح. فرحان. صح، انت راك فرحان باش يعرفك، وعلى بالي باللي راح يعرفك. غني له غنية من الاغاني تاوعك a cappella، خفيفة هكذا يعرفك. A cappella يعني اللي راهي actuelle. اللي راهي. هاي راح. نقول له محال عمري نساك، نقرا الخير والحسان، جرحتي قلبك بيديك الغيران الريان، شتي عليهم بزينك الحنانة تدوب الخان، نسيتي فالك وحبيبك. فقنا بك بوليفان. واش راك محمد، لاباس؟ خويا. لاباس غاية. محمد بوليفان معنا en direct. ربي يحفظك، le plaisir est partagé mon frère. كي راك داير؟ والله. راك هنا ولا راك en France ولا راك هنا ولا؟ راني بين فرنسا والجزائر. اه OK، non راني je veux dire دروك راك في فرنسا ولا راك؟ اه دروك راني في الجزائر هاد الايامات. اه راك في الجزائر، هيا نشوفك la semaine prochaine كي نجي ان شاء الله. ان شاء الله خويا. اخي ça va؟ الفاميليا bien؟ والله très bien mon frère. والله العظيم la dernière fois on a parlé sur انا ولا مين. اه سلم عليه. بالله اللي داروه لك. اه بلغ له السلام كي تشوفه لامين. والله je manquerai pas العشية نعيط له يا خويا. Ça nous a fait un très grand plaisir، on a passé des bons moments. Bien sûr، bien sûr، bien sûr، زيرالدا زيرالدا، نيشان خويا نيشان. La semaine prochaine نشوفك انت ولامين ان شاء الله. سلم عليه، سلم عليه. ان شاء الله خويا، ربي يحفظك، صحيح. Mon frère. ميرسي. وتهلا في روحك وتهلا في كاع الفاميليا. Merci mon frère، صحيح، ربي يحفظك. محمد محمد، قبل ما نخليوك تروح، واش تقدر تقول artistiquement فنيا على شاب نصر؟ واش نقدر؟ تقول artistiquement فنيا على la carrière تاع شاب نصر. واش نقول نصر؟ انا bon نصر حنايا يتسمى غير بدينا كيف كيف. bon انا برفيتو غير بعامين. Mais انا personnellement كي يكون عندي succès ذاك الوقت 88 89 كنت نسمع نصر ونسمع حسني. نسمعهم انا صحابي كي كنا نجمعهم ما يسمعوش بوليفان ويسمعوا نصرو. هذه هي، الفنان يسمع الفنان يا خويا. نصرو نتوما l'a fait pour la musique راي، خرج هو وحسن الله يرحمه، كانوا les représentants تاع le راي. واش بدينا نقول، ال succès تاعهم والاداء تاعهم هو اللي يهضر عليهم. Le truc m'a fait plaisir، le plus grand truc m'a fait، قبل ما نغلق، قبل ما نكوبي، والله العظيم هذوك les jeunes اللي كانوا في l'aéroport ويغنيو الغناء تاعو. Exactement، وكنت تشوف. والله ça m'a fait plaisir، تعرف شو كوري لحمي الرب من قلبهم. عمري ما شفت الناس كانوا يغنيو من قلبهم على نصرو كيما هذوك les jeunes اللي ساكن déplacés الهواري بومدين. Voilà، exactement، يعطيك الصحة، merci beaucoup محمد. يعطيك الصحة محمد، صحيت خويا. شكرا. صحيت خويا. هذا واجب علينا يا خويا، ان شاء الله ملاقات الخير. لا ان شاء الله la semaine prochaine نتلاقوا. ان شاء الله خويا محمد. صحيت خويا، صحيت. العجوزة ان شاء الله. سلمك، يبلغ خويا، يبلغ، ربي يخليك، صحيت. برافو، يعطيكم الصحة راديو البهجة. Merci beaucoup. Bien. يعطيك الصحة خويا محمد. مازال حاضرين معكم نصرو. اللي يسمعك تغني، اللي يسمع النغمة تاعك العاطفية، يفيق باللي احساس كبير، يفيق باللي احساس عميق، يفيق باللي الغنية ماشي غير تخرج من القلب، تخرج من العروق تاع القلب. Est-ce que تشوف باللي فنان باش يلحق ال message تاعو، وفنان باش تلحق الغنية تاعو، فنان باش ينجح بالغنيه تاعو، يلزم يغني باحساس كبير؟ في ال sentimental، sinon علاش يقولوا له sentimental؟ Sentimental. فيه les sentiments. فهمت، العاطفي يعني لازم تغني، ضروري لازم تغني بالعاطفه، ما تبقاش تغني sentimental بلا عاطفه. مزيان ما نسمعكش ليل ونهار، parce que لو كان نسمعك ليل ونهار بيتنفخ بعد comment c'est un problème. اللي يسمعك كل يوم عباك بلي كي كنا نخدموا في الليل، اذا كنت شوية كنت تسمعنا شويه، كنا كي ندوزو غنية تاع نصرو، عباك واش نقول لهم انت ولا حسني؟ نقول لهم اللي عنده مرض السكر يطفي، اللي عنده مرض القلب يطفي، اللي عنده une histoire à déconseiller. انا نقول لكم ما تسمعوا ni حسني ni نصرو، tellement احساس كبير. ربي يحفظك خويا. Non, ça dépend les sujets تاع الغنيات. كاين غنيات اللي حزينه، لا القصة صرات الواحد ما بالك تفكرها تضره، وكاين des chansons اللي je pense يعالجوا اللي يكون يسوفري وهذه منا يعالجوه، فهمت؟ ça le soulage، فهمت؟ soulagement كما نقولوا. رانا كي ال pharmacien هنا، يعطيك الدواء، نعطيك الغنيات. Exactement. يا ودي واش دار 23 70 90 90، انا حاضرين معكم، عيطونا قولوا لنا مازالوا les questions تاع شاب نصرو لو كان وشاب نصرو في ميزك، عيطونا وقولوا لنا. Toujours appel surprise، appel surprise، toujours un autre appel حنايا surprise de chez surprise. بصح قالوا لي l'appel هذايا poids lourd، poids lourd، poids lourd، l'appel هادي poids lourd، poids lourd، parce que la taille تاعو الله يبارك. بصح الحاجة اللي تعجبني في هذا l'appel، اسمع مليح، باللي يعرف مليح الموسيقى ويعرف مليح الراي ويعرف كلش. خويا، قبل ما تقول لي السلام عليكم، ما تقولش اسمك، اعطي لي نبذه تاريخية على شاب نصرو. Démarrer خويا. الشاب نصرو بالنسبة لي انايا c'est le roi de la chanson sentimentale. كانوا زوج عباد، كانوا زوج انسان وزوج فنانين في هذاك الوقت اللي قدروا يدخلوا القلوب تاع الناس، و le seul concurrent تاع الشاب حسني هو الشاب نصرو. زيد خويا، زيد زيد، روح زيد. لي خويا. انا نصرو عندي des bons souvenirs معاه، d'excellents souvenirs معاه. C'est quelqu'un que j'apprécie énormément parce que عندي des bons souvenirs، كنت وعن كنا نتلاقاو مع الفنانين تما كاع، وعندي des souvenirs extraordinaires، فهمتني؟ وبقى نضيف نصرو، بقى نضيف. علاش بقى نضيف؟ Parce que من خلال الكلمات تاعو ولا ال création تاعو ولا les recherches تاعو بقى ديما قريب لينا ونضيف، هو بقى ديما نضيف واللي ديما نضيف. C'est un ami très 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 cher و je suis ému، je suis très ému اللي اليوم راه في اذاعة البهجة ونحلي شندرلي شو اما البهجة surtout لما يكون هشام جاري. عرفتوش ولا ما عرفتوش؟ كي نقول لك un acteur سمين بزاف وياكل بزاف، بلاد musique. اه فريد خويا، فريد، واش راك خويا؟ مساء النور خويا، كي راك داير؟ خويا توحشتك يا خويا، 20 سنة توحشتك. يتوحشك الخير خويا. Ça va؟ قول لي ما ريحت شوية دابا. Ça va خويا، ربي يخليك، ربي يحفظك، صحيح، توحشك الخير خويا. Inoubliable، inoubliable، inoubliable. شوف شوف، نقول حاجه، نعطيك un cadeau فريد. ربي يحفظك، صحيت. ال public تاعك vraiment خليت un grand vide، un grand vide. فريد فريد، تباني فريد، تباني تباني، انت تجي من الامريكان صح؟ عندك 20 سنة في الامريكان. اقسم بالله يغني الاغنيه، لو كان تغنيها انت نحبس انا ما تغنيها خويا. غني لي تاع با با بو با با، اي روح قلع يا فريد. واش حبيت؟ تاع بلوز هذيك تاع الامريكان، ما تغنيها sur scène، راح. There is one for money, two for show, three to get like no, go get go don't you. هذه. ما تقدرش تغنيها خويا فريد. Merci beaucoup حبيبي. ربي يحفظك خويا فريد. عمر شندير لي. الله يعيشك. يخليكم كل من القلب اللي نصروا الحي كذلك ال manager اللي معاك. اه. وما اذاعة البهجة وتحية خليفة من كل من القلب لمدير اذاعة البهجه، وفي نصرو وفي نصرو وفي نصرو. خويا merci beaucoup. Effectivement رانا نشوفوا كاين بزاف les invités يحضروا معنا. كاين على بالكم اللي شوف لوني لولو مدريد، على بالكم. Merci beaucoup فريد، à la prochaine. على بالكم اللي الحاجة اللي، الله يعيشك، الحاجة اللي ما فهمتهاش، à chaque fois درت des invités، à chaque fois جوني les invités، بصح ماشي كيما اليوم. الناس الضيوف اليوم يلحقوا الغشا ولا حق. Mais non، c'est pas vrai، c'est pas vrai. شكون انت اليوم؟ شكون انت؟ كانا مغناوي خويا en direct en live بالحق. بابا بابا، وشنو هذا؟ What is this خويا؟ كانا خويا، لاباس؟ Ça va؟ لاباس؟ 23 سنه. Effectivement كاين بزاف الناس راهي حاضره، كاين بزاف ناس. كان مغناوي خويا direct لحق لهنايا، كان directement قدام ال micro، voilà. صديق quoi نصرو كان المغناوي، شوف. والله العمر طويل. البارح جبت عليه وقالوا لي الحومه ولا يسكن يا ربي. قالوا لي وقت كان الحومه. ولاد فايد، ولاد فايد. Exactement. رانا حاضرين معاكم با با با، رانا في ملعب 5 جويلية، ملعب 5 جويلية، هذا الصاده معمر، les supporters كاع معنا خويا. يبا مرحبا بكم، على سلامتكم. 023 70 90 90. كان مغناوي، ça dit quoi de voir شاب نصر؟ والله c'est un grand plaisir. Ça fait 23 ما تلاقيناش، 23 عام بالحساب. نصرو هذا كنا كي الخاوه بكري، comme des frères. حسني، نصرو، الزهواني، شكون ثاني، كانوا الحباب، كنا كي الخاوه هنا في الجزائر. نصرو تعقل عند بن زرقاء كنا نتلاقاو، ما كانوا des chanteurs من وهران، بصح كي يدخلوا، انا عايشين في Alger. الله يبارك. تسمى كانوا كي يدخلوا هنا يكون كاع يكون على بالنا باش نلاقوا كاع، عندنا بلاصة واحدة نتلاقوا فيها ونقعدوا نقصروا نضحكوا نلعبوا خاطر الفن كاع. Exactement. يعطيك الصحة حبيبي. اسمح لي نقول لك حاجه، جاب لي ربي، جاب لي ربي لو كان تزيد شوية تديها مايكل جاكسون، parce que لو كان جبنا مايكل جاكسون صدقني بالله ما يجي الغاشي. راه هنايا circulation في القبه. قال مغناوي حاجة تسمى لولو مدريد. لولو شوف، تخدم معاه عام manager، العام الجاي يسموك archi milliardaire. فكر خوك برك، فكر خوك برك. هذا ما كان كي كنا en contact، كي كنت انت في الماريكان كنا en contact، خربت لي في ال message، حكينا، قلت لي mon rêve c'est de revenir en Algérie et de faire une soirée les vrais fans تاع الراي. Tu m'as dit ça. Est-ce que c'est toujours un rêve؟ Bien sûr, c'est déjà programmé, إن شاء الله. Ça va être la coupe, إن شاء الله, au mois de juillet. Début juillet. انا قلت لي la coupole درت منها اخويا. C'est l'ONDA qui organise، monsieur بن شيخ اللي نحييه من هذا المنبر واللي نشكره على اللي راه واقف مع les artistes. و nous a promis une tournée انا وكادر جابوني، وغادي تبدا ب la Coupole ان شاء الله. La Coupole، la Coupole تكون غير انت ولا يكون معك؟ غادي يكون معايا كادر، وغادي يكون ان شاء الله un coffret تاع ال best of، غادي نعاود مع روندا كاع les chansons les meilleurs succès تاعي ويديرهم في coffret كيما دار مع ايدير. با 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 با. Pour l'orchestration ان شاء الله غادي يكونوا 23 musiciens. 23 musiciens، 23 musiciens، والله. اوركسترا ان شاء الله. يا سلام. Et justement الموسيقى تاع زمان كانت malgré كنتو analogique كنتو تعملوا acoustique 5 6 7 8 musiciens، دوكا لا لا، علاش؟ دوكا بطاريت مدور. في الاستوديو زعما؟ لا لا، ما دوكا في الاستوديو بطاريت مدور synthé وبطاريت مدور sur scène، انتوما بكري لا. Bien sûr، تفضل شيخ. دوكا l'acoustique ça coûte très très cher l'acoustique. صح، معليش، الفن ما عندوش قيمه، الفن ما عندوش ثمن، الفن ما عندوش. بصح الناس اللي يغنيو دوك، bon ماشي كاع، ال respect للناس اللي هم في القمه، الناس اللي هم يحضروا l'enregistrement تاعهم، كاينين كيما قلت قبيلة يتحسبوا بالصباع، كاين حاجة قليله. الناس ما يقدرش يدير l'acoustique، يجيب لك des musiciens يستقاموا له مع شحال، والمدخول ما كاش، المدخول ما عندوش ما يدخل، normal. دوكا ال synthé و plusieurs pistes ودفع، هذا ما كان. يعطيك الصحة. eh ben مازالوا حاضر معنا مايكل جاكسون تاع الجزائر، شاب نصرو. بلي كاين واحد rumeur خرجت، قال لك بلي مايكل ما ماش، لقاوه يدور في دبي، صح؟ c'est vrai، قال لك غير باش يهرب les impôts كذا منا. ان شاء الله برك خويا نصرو ما يطرطقش يترفه بدراهم كي جا وما يوليش يدور في دبي ويقول لهم بلي راهو توفى على جال les impôts. بصح les impôts normal. لونيس، مرحبا بكم على سلامتكم. 23 70 23 70 90 90، حاضرين معكم حتى 5 العشية. أعطاك ربي بلاصة في قلبي، مهما ديري وطلي فيا، أنا عشقتك وحملت عذابي، بديك بزاف بزاف عليا. أعطاك ربي بلاصة في قلبي، مهما ديري وطلي فيا، أنا عشقتك وحملت عذابي، نبغيك بزاف بزاف عليا. أنت لي غيرك القلب، وأنت لي صغبت عليك العين، وكل شي فيك يا l'amour عجب، غاية تهبل أنا وزيد الزين. أنت لي غيرك القلب وأنت FM sur Radio Algérie DZ. تحت رعاية وزير الثقافة السيد عز الدين ميهوبي، المهرجان الوطني للموسيقى الأندلسية الصنعاء ينظم الطبعة العاشرة من 3 إلى 6 ماي بقصر الثقافة مفدي زكريا، وذلك ابتداء من الساعة 6 مساء. يحيي سهرات كل من منال غابي، فيصل بكريزي، فريد خوجة، لمياء أيت عمارة، وجمعية للموسيقى الأندلسية. ونعلموكم الآن. نعم، الآن. بالهيئة الوطنية لحماية وترقية الطفولة. الهيئة الوطنية لحماية وترقية الطفولة في خدمتكم. الخط الأخضر 11 11 تحت تصرفكم. معا لحماية أطفالنا. ليكن في علم المواطنين الشباب المولودين بين 1 جانفي و 31 ديسمبر 1999 بأنهم ملزمون بأداء الانتقاء الطبي المقرر في القانون رقم 1406 المؤرخ في 9 أوت 2014 والمتعلق بالخدمة الوطنية. الشباب المعنيون الذين تلقوا استدعاء مطالبون بالتقدم في التاريخ المبين في الاستدعاء إلى مركز أو مكتب الخدمة الوطنية المنتمين إليه، مرفقين بالاستدعاء، بطاقة الهوية، شهادة مدرسية، صورتان شمسيتين، واحتماليا بالوثائق التي تثبت حالتهم الصحية. أما المواطنون الذين لم يصلهم الاستدعاء عليهم بسحبه سواء بالتقرب من المجلس الشعبي البلدي لمكان ميلادهم أو بالتقرب من مركز أو مكتب الخدمة الوطنية المنتمين إليه. بإمكان الشباب المستدعين إيداع لدى مركز أو مكتب الخدمة الوطنية في يوم إجراء الانتقاء الطبي ملفاتهم من أجل الحصول على تأجيل أو على الإعفاء لسبب كفيل العائلة. كل مواطن لا يستجيب للاستدعاء من أجل إجراء الانتقاء الطبي سيعلن مؤهلا تلقائيا، بناء على ذلك فإنه لا يمكنه طلب الاستفادة من الإعفاء وسيستدعى لأداء التزاماته مع الدفعات التابعة لصفة. باجة FM. إشهار. إشهار شهر رمضان. حان الآن وقت أذان صلاة العصر حسب توقيت الجزائر العاصمة وما جوارها من مدن. Joyeux anniversaire فازيا، joyeux anniversaire. انت ما على بالكش علاش غنينا لك joyeux anniversaire؟ parce que المراة تموت تقتل روحك ما تقولكش شحال دارت في عمرها، بصح انت ديكلاريتي ça fait plaisir 37 سنة. مازال حاضرين معاكم شاب نصرو، حاضر معنا نصرو. y a des duos اللي درتهم انت وحسني، و y a des faux duos معناتها اللي لصقوهم وداروا حاله انت وحسني. c'est quoi les duos اللي غنيتهم مع حسني انت؟ هذاك كان déjà مات هذاك الالبوم تاع بوسيف مو ستوديو، وانا دخلت فيه علاش عينيا، علاش يا عينيا، d'accord، مازال ما شتيش بعينيك. هذيك تاع علاش يا عينيا un succès fou كي درتو bon شات هو كي درتها انت. هذه مجموعة عاودها بوملاح. انا اخر ما شفت قبل ما نروح المكان هو le duo هذا مع حسني الله يرحمه. علاش يا عينيا درتيها بيا ودرتيها بلا. علاش يا عينيا هذه اغنية اللي vraiment دارت حاله. احسن ديو اللي حاله صح، هو غناها وحده بصح كي غنيتها مع انت duo boum. الله يرحمه. parce que الجمهور كان يتمنى يشوف ديو من كان هو عايش، mais on n'a pas de proposition les éditeurs je pense جاتهم غالي خمسة de cachet. انتوما cachet تاعكم غالي، cachet تاع كاش plage كبيرة. لا surtout album complet زعما هذاك الوقت ça va. donc ما جاتش الفرصة. هذا ثاني ديو واحد اخر انت وحسني. اسمع واش موني هادي؟ الولف انا راني خايف. كريستيانو راني خايف يا اختي العشرة دوا صلاتي انا راني حالف من عشق انا قلبي انا نقولها لكم pour la première fois، بالك بزاف ناس تقول واش بهذا à déconseiller واسمع فينا دوكا اللي عنده la tension، اللي عنده السكر، اللي عنده القلب. انا نقول لكم بدلوا la chaîne ولا طفيو parce que راح تحرحروا بزاف. ابعد un autre duo نصرو حسني اللي دار un succès fou. قانوني ومقلب العشرة. Un autre duo toujours حسني نصرو ثاني انتوما في 90 شغل كريستيانو رونالدو بنزيما خويا. راه فهمت هذوك، عرفت خير خويا. مازال ما شتيش بعينك. ايوا خلينا من l'amitié، خلينا من الصحبة، خلينا في 3 ما شفتوش شيخ قال المغناوي فنيا كيفاش تشوف شاب نصر؟ كيفاش تشوف شاب نصرو؟ نصرو c'est un grand، ماشي نهضر عليها انا برك، الفعل يهضر عليه. دار اغاني اللي ما ماتوش لحد الان، راهم في القمه في المستوى 2018. صح c'est بارك الله فيك. حاجة اللي حيرني فيك صاحبي صرت عاود وليت صغير، ما فهمتش انا كنت داير في ال congé. لا صح كنت داير في ال congélateur، ولا كنت تاكل صباح ربي نيفيا، ولا كنت تقهوى ما باليش انا بال خويا صرا قلبك مليح. لونيس قال لي قلبه مليح. فتحت الميكرو لونيس يدير directement، قلت لي عندي scoop واحد ما على بالو به راح تعطيه لنا direct en live، ما تقولش نبدا نقول عطيني le scoop directement. لونيس يدير تفضل. السلام عليكم، مرحبا. صباح الخير، لاباس؟ الله يخليك. يقولوا باللي انتوما انت وقادر كي رحتوا للامريكان 90% في السبه تاعو باش خلاص دار ال courage وجا. non هو كان جاي بصح هزتو له ال courage، mais ماشي هكذا. هو كان جاي قال لك انا نجي ندخل normal على وهران نشوف الوالدة ونقعد واش نقعد vacances نعاود. انتوما خربتوا له في راسو دخل على قادر قال له انت اسطورة، ما كاش كيفاش تجوز هكذا هنا بيزي وتروح direct تشوف هكذا العدوز وتروح. قال له لازم تجي ونديروا لك accueil كبيرة. bon حنايا كونتاكتينا درنا اللي علينا، mais ما كناش نستناو l'aéroport هذاك النهار. تقلق قادر هضر مع ال commissaire تاع l'aéroport، قال له la sécurité زاد لقينا البياري برا هذاك النهار، ما كناش على بالنا باللي علاج بعد حتى قالنا bon. c'est quoi le scoop؟ ان شاء الله السمانه هذه حيخرج ديو مع قادر. ديو حيكون ان شاء الله ماشي ديو اللي تفهموا عليه تاع لوس انجلوس، هذاك في ان شاء الله. هذا حيكون ديو ان شاء الله تاع مسلسل الخاوه، générique جديد راح يكون فيها الشيخ تاع الخاوه. سجلوا الاغنية وسجلوا بالكليب سجلوا الاغنية سجلوا bon جات هكذا نقول لك الحدث بزاف هكذا. الكلمة toujours سيدي احمد طهاري، toujours سيدي احمد طهاري، وتوزيع والتلحين مروان طبات، وجو سجلنا في الاستديو تاع المرحوم عقل. عندكم جبت لك ملي جبت مايكل جاكسون شيخ اخر من مايكل جاكسون. هذه directement les questions تاع شمسرو، نروحوا directement les questions تاع le show تاع شندالي شو. مازلنا لو كان مازلنا في musique rapidement. لو كان شندالي شو. نروحوا directement شندالي شو la rubrique لو كان. Question. Tell me what you think about me. الاشكال تاع l'animateur تاعنا تاع اليوم اللي واش ندير toujours، على بالكم كيفاش بلي l'animateur شوية مهبول، الله غالب، سمعني تحملني خويا، مازالك 15 minutes وتحملني صاحبي. بعد ما كنا وحكينا على شكون، دوكا راح ن poser des questions اللي هما اللي كان ويستم لي، ما تخبيش عليا ولا ça y est c'est bon. تخبي عليا نبعثوا لك faut pas تكذب، parce que على بالي انا راني معمر les bouteilles مليح. لو كان تكذب نقول راك تكذب، لو كان تقول الصح نقول راك تقول الصح. c'est bon. الشاب نصرو، لو كان يولي الزمان للوراء، وشنو هي الحاجة اللي تبدلها في حياتك؟ لو كان نعاودو نجيبوا لك نوليوك للور يا سيدي، ما تكذب نديروا لك هذه صح. لو كان، شوف زيد نوصلها لك انايا باش تعرفوا راني حاب نروح، لو كان يولي بك زمان 20 ans en arrière، وشنو الحاجة اللي تبدلها في حياتك؟ ما نروحش. كيفاش ما تروحش؟ ما نخرجش من البلاد. صافي ما انت ما تروحش. ما نغيبش ال 20 ans هذه. صح. est-ce que t'as regretté كي غبت 20 ans؟ bien sûr. لو كان يقولوا لك قيم اغنية الراي دوكا، كيفاش تقيمها؟ تكذب نديروا لك. صح. لو كان يقولوا لك قيم اغنية الراي دوكا؟ ما niveau رايح. علاش؟ في رايك انت؟ على الكلام. ها؟ الكلام niveau. الكلام صح، وعلاش حقنا الكلام niveau bas؟ je sais pas شكون هذا اللي كتبوا هذا. انت سبه، انت السبه من الاسباب اللي الراي راه واقع niveau bas. دوك نقول لك علاه، كاين كما نقول لك علاه. لو كان يقولوا لك دراهم كبار وغني لي زلق طاح ناض راح قلبي مصطاح. لا، قلت لك. دراهم كبار خويا. لا، دراهم اللي حزن، اسمي هو دراهمي، انا اسمي mon nom c'est mon cachet. la dernière question الواعره، وراح تغني دوكا ويسمعوك. لو كان تغني غنية لصاحبك واللي كان معك في الدرب واللي درتو des duos inoubliables، لو كان يقولوا لك غني اغنية للشاب حسني، وشو اغنية تغني؟ l'hommage تاعه؟ اه. لا، اللي درت l'hommage تاعك مقواك عيني مقواك تبكي. اه الو. la chanson تاع l'hommage. d'accord، اللي هي؟ مقواك عيني مقواك. تفضل. مقواك عيني مقواك لا تبكي، وعلى شي صغير جاي للدنيا، كي نهدر وكي نقول كي نحكي جاني خبره شاصرة فيا. هذه اللي درتها من جاني الخبر باش مات، كنت في فرنسا، انا كنت في مارسيل. يا سلام يا سلام. نقول لك علاش نتايا كي قلت لك لو كان يقول لك اغنية الراي قلت لي الكلام طايح، نقول لك علاش انت سبه، parce que انت لو كان نقولوا لو كان قعدت وما رحتش ما لحقناش اللي رانا لاحقين فيه، كيما انت، كيما كادر جابوني، كيما بلال، كيما كاين quelques chanteurs اللي يغنوا كلام نقي. بالك نتوما لو كان قعدتوا هنا يديروكم قدوة وما يروحوش الكلام طايح هذايا. c'est pour ça قلت لك كون نرجع 20 ans en arrière je partirai pas. exactement. راح نسمعوا لك واحد l'extrait، واحد الاستخبار. قلنا وقتاش وين، معليش ما تقوليش وين، قول لي وقتاش برك. ابعد خويا. مازال قلبي طمع في اللي فات لي فات لي فات لي حياة، الحياة ما هي حياة. هيا روح فكرني à peu près واش من عام؟ هذه في 88. 88، الله يبارك، parmi les premières chansons. روح directement. كاتب الله يرحمه. الله يرحمه. غادي نكملوا directement ب les questions تاع le show bien sûr. هشام شاب نصرو في ميزك، نروحوا directement poser des questions، نقول لك في ميزك ونقول لك كيفاه. c'est bon، هيا directement rubrique في ميزك. تكذب toujours نديروا لك. ابعد خويا، faut pas تكذب. صح خويا، علاش توجعني في قلبي يا خويا؟ علاش توجعني قلبي؟ قالوا لي وليد ادم هذا وليد، الله يبارك، جا الجزائر قال لك عنده une grande histoire d'amour مع الخبز، عجبو الخبز تاع البلاد. قال لك عنده une grande histoire d'amour، قال لك يقول له pâtisserie، لا لا الخبز. قال لك effectivement. هيا في ميزك، شكون هو احسن فنان راي في الوقت الحالي؟ تكتب نبعث لك، انا عندي les réponses. في ميزك انت la génération تاع دوكا، شكون هو احسن فنان راي في الوقت الحالي؟ je pense انا كاين. اعطيني اسم واحد. ما نقدرش نعطيك اسم. اسم واحد، اعطيني اسم واحد. قلت لك في شكون هو، ما قلتلكش شكون هما، عطيني اسم parce que على بالي بلي عندك اسم في راسك. ما كاينش غير واحد اللي راهم الحكاية. خويا ما يهمنيش، انا نحب المشاكل تسلي. عطيني اسم خويا، اسم واحد، عطيني اسم واحد. صعيبة صعيبه. براسك. لا، ما نبغيش نزعف صحابي. براسك، غير نقول لك حاجه، تقول لي اسم كيفاش واحد يكون objectif ماشي subjectif. عطيني اسم واحد. واحد من اللي راهم. ماشي واحد من اللي راهم le meilleur، صح، واحد من اللي راهم الحياه، واحد من اللي راهم. صعيبة هذه. معليش واحد. هذا جابوني. صح. في ميزك، شحال عندك ما كليتش كرانطيطه؟ لا، ناكلها. ما تاكلهاش مالك، عندك كرانطيطه. ما كليتهاش avant، بصح ملي تزوجت مع مدام ليلى تعرف ديرها. اه صح، ايا خلاص d'accord. في ميزك، شكون هو الفنان اللي يضحكك بزاف؟ كاين عليوات وكاين سي الخضر، عمارة سي الخضر. تحياتنا ليه. ابعث له faut pas تكذب ولا ديوان صالحين ولا كاش عفسه الشيخ هشام. faut pas تكذب، faut pas تكذب، faut pas تكذب. في ميزان كيفاش راك تشوف الالبوم الجديد ديالك؟ ديو مع قادر الجابوني، ديو معاه ايضا في مسلسل الخوا، و un album اللي توجد فيه un coffret لل best of لوندا. On spécial. كثرونا لا مغرف ولا بطاطا لا خشف، يا ربي بينا وطفوا سلك هذا الحاصلين. كيف راك تشوف الالبوم الجديد تاعك؟ ما بقناش الوقت. يا الالبوم الجديد ان شاء الله من بعد العيد نكمله. وكاين ثاني مفاجاة واحدة اخرى في لوس انجلوس ان شاء الله. غادي يكون un trio pour la première fois في الراي. نصرو، كادر جابوني، الشاب بيلر. الشاب بيلر، الله يبارك خويا، دوني معاكم في الفاليزه هذا ما كان خويا. مرحبا بك. Merci beaucoup خويا نصرو، ça m'a fait un plaisir. الشيخ قال المغناوي، ça m'a fait un grand plaisir. نحشم منك parce que قالوا لي كنت مريض شوية، الحمد لله. راح يكون فيها حاجة جديدة ان شاء الله les fans تاعك. ان شاء الله ان شاء الله. تعرف هشام جاري رانا هنا، مرحبا بك. نصرو واش تقدر تقول les fans للناس اللي جاتك اليوم؟ استوديو راهم كلاطي خويا، برا الدعوة كلاطيه. واش تقدر تقول les fans وهاد الناس ومحبه الناس اللي جاو spécialement ليك اليوم؟ خويا مرحبا بهم، مرحبا بهم كاع، ونشكرهم يا خويا على كل شيء، ونشكرهم على وفائهم بعد غياب كاع طويل مازالوا اوفياء. Ça m'a fait plaisir، وان شاء الله نحاولوا نديروا مجهودنا باش دائما نفرحوهم وباش نغنوا لهم دائما حاجة نظيفة، الحاجة اللي تتسمع en famille، الحاجة اللي نحاولوا ندعموا ان شاء الله ونديروا مجهودنا باش ترجع la chanson propre le marché و les radios و l'oreille les écouteurs كيما نقولوا les écouteurs. ونشكر كاع les fans تاعي déjà بزاف، ونقول لهم نموت عليكم وربي يخليكم ليا parce que بلا بهم هما ما اكزيستيش نصر. الله يعيشك لونيس، merci beaucoup خويا، يعطيك الصحة toujours، بارك الله فيك. حاجة مليحة باش تشوفوا بلي الانسان ماشي ما كاش دراهم باش نقولوا صحة رمضانكم كاع. الله يعيشك. وباش تشوف عثمان كيفاش، عثمان بيزاري وناس القبة وحاجي جعفر وناس بوشاوي، باش تشوفوا بلي الانسان كيكون فنان فنان، وكي تكون ثقة الفنان فينا انا تخليني نخدم اكثر. سيدي بغيت نبلغ السلام لواحد صاحبي في سطيف، ancien dirigeant مع سطيف جابر وبنتها ياسمين، ربي يخليهم ان شاء الله. صح. الحاجة المليحه سيدي دراهم كبار في télé باش يجوز في الواسمو، بصح راه حاضر معنا اليوم هنا. دراهم كي نقول لكم دراهم كبار، دراهم كبار غير بك باش يجوز في télé privée. Eh ben باش تشوفوا الانسان simple وماشي قضية دراهم، قضية ثقة وقضية confiance، راه حاضر معنا. انا نقول لكم من الفنانين القلائل اللي عنده احساس كبير باش يغني، اذا ما نقولوش نقولوا parmi seuls هو الشمس. Merci beaucoup، راه ان شاء الله راح يكون حاضر معنا في رمضان. تهلاو في روحكم، يعطيكم الصحة. معكم هشام جوهري سيدي، كامل les auditeurs اللي كانوا حاضرين معنا هنا، نقول لكم يعطيكم الصحة، merci beaucoup. اذا نسينا شي واحد سمحونا، حتى جا لكم دارنا دار داركم كيما يقولوا في domaine. اذا تلفت لكم ولوا البوزه. تهلاو في رواحكم، كان معكم خوكم عمار شندالي، هشام جوهري الاخراج، شيخ قال المغناوي. Merci beaucoup، نقول لكم merci beaucoup toujours. انا نعاودها لكم بالك، c'est pas la force تاع l'animateur، c'est pas la force تاع réalisateur، c'est pas la force تاع concept، c'est la force تاعنا تاع l'exclusivité و les invités اللي كنا حضروا معنا. موت عليكم كامل معاكم، تهلاو في رواحكم، باي تشاو. يا قلبي واش بغيت على هاد المصيبة كوليت، شحال من كي تكويت بعد بك انا تهديت، عشق قلبي داك الحساس لي منهار.